شدد رئيس الوزراء محمد الشيع السوداني على التزام حكومته بحماية الفئات الهشة من أي تبعات قد تؤثر على الوضع المعيشي للمواطن البسيط. وأكد السوداني خلال ترأسه للاجتماع الأول للجنة العليا للإصلاح اهتمام الحكومة بإعداد برنامج إصلاحي شامل وفق رؤية مستقبلية تستهدف النهوض بالواقع الاقتصادي وبناء وإصلاح مؤسسات الدولة في مختلف القطاعات، مبينا أهمية مراقبة الأداء الحكومي في تنفيذ هذه الرؤية المتكاملة من خلال قيام اللجنة العليا بمتابعة الإصلاح ومحاسبة المقصرين في تنفيذ الإجراءات الإصلاحية.